السلام عليكم جميعا. طلب مننا بقى كتير ان احنا نشتغل في الفترة اللي احنا عندنا اللطيفة دي انه عن المستشفيات. طيب لو احنا هنتكلم عن المستشفيات فاحنا بقى هنعمل زي كورس كده لطيف، شوية سلسلة فيديوهات كده لطيفة عن ال HVAC for Hospital and Clinics. طيب تمام، هنشتغل في ايه من هنا بقى؟ هنشتغل من كتاب لطيف كده اللي هو HVAC Design Manual for Hospital and Clinics. طيب ده السكند اديشن بتاعه، ده بتاعت اشري، يعني مش حاجه من عندنا. برضو هو جايب برضو كريفرنسز من ال 170، من استخدام 170 من اف جي اي 2010 اللي هي بتاعت المستشفيات، اللي هو المعهد اللطيف اللي بينزل ده. طيب تعالوا بينا نبدا بقى. احنا هنمسك الكتاب ده نقعد نمشي فيه. المستشفى مش بس أوضة عمليات، المستشفى مش بس اوض انتنسيف كير، مستشفى شويه اوض كتيره قوي قوي قوي. اول حاجه بتقابلها امرجنسي، اوض استقبال، عيادات، بيشنتس روم، اوض فيها رنين، ام ار اللي هو الام ار اي، اوض فيها اوض مختلفه كتيره وكاتيجوريز مختلفه، معامل، فارماسيس، كل ده هنشوفه مع بعض. تمام كده. احنا كنا شرحنا فيديو زمان كده بسيط عن الاتش فاك سيستم بتاع اوضه العمليات. المره دي بقى هيكون كورس كامل. الكورس ده هنمشي فيه ازاي؟ من الكتاب ده. احنا هنمشي مع الكتاب ده بالظبط، يعني هنبحر كده نخلصه شابتر، بس مش هنخش في الشابترز ملهاش لازمه. طيب احنا نبدا من الاول خالص بقى، من اول ما انت جالك الديزاين وجات تشتغل، فانت اول حاجه بتبقى عايز تحطها في الكونسيبت ديزاين مثلا اللي هو الاوت دور اير تمبريتشر. طيب تمام جدا. الاوت دور اير تمبريتشر ده قال لك ايه بقى؟ بص يا سيدي، احنا كنا شرحنا قبل كده في الحته بتاعه الاتش فاك كورس اللي احنا منزلينه، البلاي ليست بتاعته موجوده على الشانل. كنا شرحنا ايه؟ كنا شرحنا والله ان احنا عندنا ريبورت زي ده كده، اللي هو بيجيبه من اشري ميتيا او بيبقى موجود مرفق فيه الاشري هاند بوك بتاعت الفاندامنتال، معاها كده ايه الريبورت دي بتاعت كل مكان، يعني الاوت دور اير تمبريتشر بتاعت كل مكان. طيب تمام كده، تعال نشوف بقى. بص يا سيدي، هنا الاهم حاجه بنبص عليها الانيوال كولينج، لان غالبا احنا بنسقع يعني غالبا يعني. طيب فاحنا غالبا بنبص على المنطقة دي كده، المنطقة اللطيفة دي كده فيها 0.4 و 1% و 2%. دي النسبة اللي هي هيعدي الكلام ده، يعني بنسبة 0.4% هيعدي الدكتور الحرارة موجودين، بنسبة 1%، بنسبة 2%. كان دايما السؤال والله اشتغل على ايه وايه الكريتيكاليتي بتاعت الابليكيشن، كنا بنقول دايما جملة على حسب خطورة المشروع اللي انت شغال فيه. يعني ايه الكلام ده؟ هقول لك يا سيدي يعني ايه الكلام ده. بص يا سيدي، احنا هنا كان عندنا الراجل هنا قال لك ميني ديزاين كريتيريا كول فول يوز اشري 0.4 دراي بالب. في حاجه صغيره بس، ان انت لو تيجي دلوقتي تفتح دي اخر حاجه منزلها، اخر حاجه نزلتها اشري كانت 2017 اشري فاندامنت. احنا في انتظار 2021 عشان تنزل الحاجات الجديده. دلوقتي انت هتلاقيها 37 وشويه، 37 تقريبا في مصر، بس احنا دلوقتي شغالين حاليا على 40 او 42 كمان. بس لو عندك انت اشري وهي فيريفايد وخلاص قريبه من السنه اللي انت بتشتغل فيها، فاحنا بنتكلم على 0.4 اللي هي بتستخدم اول واحده دي، اللي هي اقل كليرنس ممكن خالص. لو انت بقى هتسخن وحاجات من دي، فهتلاقي عندك ل 99.6 اللي هي القيمه اللي كانت موجوده فوق خالص دي، اللي هي 99.6 في ناحيه الهيتنج، يعني ما تشتغلش على التاني 99.6 هنا. تمام كده، تمام كده. وصلنا هنا والله ان احنا عندنا، لو احنا في المستشفى فقال لك الراجل اشري اشتغل على 0.4%. لو انت بتسقع، لو انت بتسخن 99.6 من 10. طيب لو انت بقى في عيادات خارجيه اللي هي اوت بيشنت كلينكس، فبتشتغل على 1%، لان الكريتيكاليتي بتاعتها بتكون اقل من اللي في جوه المستشفى. طيب تمام جدا. ايه تاني حاجه احنا حابين نتكلم عليها؟ احنا مش هنمسك الكتاب كله نفصصه، احنا هنتكلم هنا عن البوينتس المهمه اللي انا هحتاجها. مش هنقعد نقرا مثلا في كل الكلام ده وفاندامنتال امبورتنس اوف مينتنس، كل ده كلام مش مهم يعني. طيب تاني حاجه مهمه عندنا هنا، او تاني حاجه في الشابتر ده، الشابتر الاولاني ده جنرال انتروداكشن كده، احنا هنتكلم النهارده عن نوعين من الاوض في قلب شابتر 8 اللي هو يعتبر هنا من اهم الشابترز. طيب تمام، بس الاول هنقعد بس نمشي في شابتر 1 شابتر 2 كده سريعا عشان نشوف غطينا شويه حاجات. طيب تمام. جه اتكلم عندنا هنا على ايه؟ اتكلم عندنا عنها على المانوال سيبريشن ريكويرمنت، المسافه اللي ما بين اي حته انت هترمي منها وهتسحب منها. يعني انت عندك اكزوست وعندك فريش، في المسافه تكون بينهم غالبا 9 متر. الكلام ده برده موجود في اشي هاند بوك اتش فاك بتاع الابلكيشن، والكلام ده برده موجود في اف جي اي، الكلام ده موجود برده في 170 تقريبا لو انا فاكر صح يعني. طيب تالت نقطة عندنا هنا ايه؟ تالت نقطة في الشابتر اللي بعده بقى. الشابتر اللي بعده هنا بيتكلم على الانفكشن كنترول. الانفكشن كنترول اللي هو قصده بيها هنا ازاي الناس ما تتعديش بسهولة. طيب الكلام ده بقى نجيبه منين؟ احنا عندنا هنا صفحة 27، كاتب النوتس في ورقة عشان ايه ما تروحش مني ونقعد نلف كده.
طيب صفحة 27 هنا. تعالى بقى كده نشوف ايه الشابتر التاني بيتكلم على الانفكشن كنترول. طيب زي ما احنا عارفين قبل كده واتكلمنا، انا عندي نوعين من الاوض اللي هي البوزيتيف، فهو هنا مسميها بوزيتيف بريشر انفايرمنت بي بي اي، وده الاختصارات دي هتبقى ماشي بيها في الكتاب كله، فاحنا لازم نفتكر هنا مع بعض البي بي اي روم دي عشان هو هيتكلم عليها بعد كده. بي بي اي روم دي اللي هي ايه؟ اللي هو راجل عنده مرض اتش اي في مثلا، اللي هو بتاع الايدز، اللي هو امراض مناعه ضعيفه، اللي هو راجل مناعته ضعيفه جدا جدا جدا، فانا بحاول ان انا اخلي الاوضه بتاعته بوزيتيف بريشر، بدخل لها هاي كواليتي فلتريشن، يعني الهواء اللي بيخش لها بيكون هاي كواليتي فلتريتد، بيكون نظيف جدا، هاي اير اكسشينج ريت. ليه انا بحط هاي اكسشينج ريت ده؟ او ليه اساسا كل ما زودت الاكسشينج ريت اللي هو الاير اكسشينج بير اور، كل ما قلل عندي تركيز الايه البكتيريا، تركيز العدوى، تركيز الحاجات اللي مش لطيفه اللي هتعمل لي مشاكل للمريض اللي عنده مناعه ده. وفي تيبل هنا هنشوفه كمان شويه بيتكلم على والله علاقه ما بين كل ما زودت الاير اكسشينج كل ما قل الكلام ده. طيب تمام. الانتي روم دي، الانتي روم دي اللي هي اوضه بتفصل ما بين الكوريدور الرئيسي وما بين عندي الايه، وما بين الاوضه الداخليه او الاوضه اللي هي فيها المريض ذات نفسه، زي ما نقول كده اير لوك. مش فاهم يعني ايه اير لوك اساسا. بص يا ريس، بص تعالى كده نرسمها بينت. بص يا باشا، انت عندك هنا والله كان كوريدور حلو كده، الكوريدور اللطيف ده، انت عندك الاوضه بتاعتك هنا. والله بقى احنا ما عملناش المدخل بتاع الاوضه دي على طول على الاوضه على الكوريدور الرئيسي، لا عملنا حاجه كده عامله زي اير لوك. كان عندي هنا الضغط مثلا بوزيتيف مثلا يعني، طب او 3 بوزيتيف مثلا، تمام. الضغط هنا 2 بوزيتيف بس، الضغط جوه بوزيتيف بس، بحيث ان الهواء يبقى على مراحل، ما يبقاش على طول كده وانس اني فتحت الباب الضغط وقع، لا ده انا هفتح الباب بتاع الاوضه دي فلسه عندي بوزيتيف برضو، لا هقفل الباب ده هفتح الباب ده فلسه انا محافظ على البريشرايزيشن بتاع الاوضه اللطيفه دي. تمام كده. طيب بنتكلم تاني على ايه؟ بنتكلم بعد كده على، هو بيقول احنا لسه كل ده ما دخلناش او ما كلمناش، دي كلها جنرال نوتس كده حوالين الشابترز الاولانيين. هو شابتر 8 هو اللي فيه كل انواع الاوض. طيب في اوضه كده لطيفه جميله جدا، يعني عافانا الله وعافاكم ما بنحبش نخشها، بس هي اوضه مهمه في الديزاين، اللي هي ايه؟ الامرجنسي ويتنج روم. دي اوضه كارثيه. ليه؟ الراجل اللي عنده مناعه ضعيفه، الراجل اللي عنده مرض معدي، الراجل اللي عنده كوارث، الراجل اللي جرحه مفتوح محروق، كله قاعد في الامرجنسي ويتنج روم. عشان كده بيقول لك ايه؟ the emergency waiting room is the area of particular risk. ليه particular risk؟ يقول لك because immunity compromised, undiagnostic contagious patient population often coexist together. القوي والضعيف قاعدين. This type of space has high air exchange rate. أنا عايز هنا واحد هوا نضيف، ده طبيعي، ده أساسي معايا، و high exchange rate air exchange عالي. طيب تمام. يقول لك البي بي اي والاي دي، البي بي اي اللي احنا قلنا عليها فوق هنا، تمام كده. الامرجنسي ديبارتمنت كل ده ويتنج ار ديسكاس ان شابتر 8. دي احنا هنرغي فيها بقى في شابتر 8 لما نيجي نخش هنتكلم على كل الانواع بتاعه الاوضه اللي موجوده في قلب، وكل التريكات بتاعه كل واحده فيهم. طيب تمام جدا. ايه النوتس اللي عندنا بعد كده؟ النوتس اللي بعد كده عايز اوريك صفحه 28 هنا. طيب بص بقى كده يا باشا، دي الصفحه الجايه دي، ادي صفحه 28 زي ما قلت لك من شويه كده. بص يا سيدي، لو انا عندي 2 اير تشينج بس، عمل ايه؟ قال لك تايم ريكوايرد عشان انضف بنسبه 99%. لا والله ده انا عندي هنا 138 دقيقه بالمنظر ده. لو انا اير تشينج يكون المريض اتعدى وشرب العدوى وتوفى. تمام. 138 دقيقه ده يعني لو بنتكلم هنقسمها على 60 يبقى احنا بنتكلم على هنا ساعتين و3 من 10 يعني. طيب تمام. طب لو انا عايز انضف ل 99.9 زي الهيبا فلتر كده مثلا، فيبقى 207. طبعا ده كتير قوي. طب لو 10 ريت تشينج، لا بقت 28 دقيقة. لو عايز اوصل ل 99.9 فبقت هكذا. يبقى كل ما انا زودت الريت تشينج بتاعي كل ما قل. لو انا وصلتها ل 50 ريت تشينج مثلا فهتبقى هنا 6 دقايق بس. لو انا عايز 99.9 تبقى 8 دقايق بس. تمام كده. طيب تمام جدا. انا عايز اعمل ايه تاني بقى؟ جايب لك هنا جدول بيقول لك هنا برضه الجدول ده موجود في الستاندرد 170. قال لك كل اوضه ومحتاجه ايه.
ده هو جايب برضو من 92 وموجود زيه في اف جي اي، بس لكل اوضه بقى على حده. لو احنا بنتكلم هنا على كل الاوض هنا محتاجه بوزيتيف، الاوضه الاولانيه دي كلها. طب ايه الاوضه اللي محتاجه نيجاتيف بقى؟ يعني تعالى كده نشوف اوضه العمليات بوزيتيف. الدليفري على فكره، الدليفري اليوم دي باي ذا واي اللي هي اوضه الولاده، يعني اللي هي حتى كده كده سيزيريان دي، عشان ايه يعني كان حد سالني عليها. الانتنسيف كير بنتكلم بوزيتيف، الريلاتيف اميونيتي بنلعب في كله من 30 ل 60. يعني احنا كنا اتكلمنا كده في الفيديو بتاع الكورونا ليه بنعادل الريلاتيف اميونيتي وليه بنقللها، وهنتكلم عليها هنا حبه. برضه بنتكلم برضه ان معظم درجات الحراره بنلعب من 21 ل 24، بنلعب درجات حراره ما عدا اوض معينه بتبقى درجه الحراره فيها قليله. هنتكلم برضه على الاوض دي بالتحديد. ده الاير تشينج اللي هو المينيمم اير تشينج اللي انت محتاجه. طيب الاوت دور ده نسبة الهواء اللي انت محتاجه يكون فريش. مثلا اوض العمليات ده في الكود على فكرة، مش بتكلم على الوطن العربي خالص، انا بتكلم على الكود. بيقول انه 4 اير تشينج اوت دور من ال20 اير تشينج. يعني احنا لو بنتكلم كده يبقى 4 على 20 فيها كام؟ فيها والله الخمس. 4 على 20 معلش ضعيف رضا شوية، فيها 20%. يعني 20% من الهواء اللي داخل يكون فريش، يعني 80% ريسيكلت. طبعا الكلام ده لو حصل تبقى مصيبة، فاحنا بنخليها 100%. بس لو انت هتمشي على الكود فانت بتتكلم على يعني بنتكلم على 20% بس فريش. طيب تعال نكمل. طيب دي كل الاوض دي احنا هنتكلم عليها كده بالتفصيل واحدة واحدة قدام، بس دي الكونديشن لو انت هتعوزها، يعني لو هتحتاجها غالبا. طيب تمام جدا. وبعد كده نعمل ايه تاني؟ قال لك والله ايه ده انا ممكن استخدم حاجه اسمها كده ناتشرال فنتليشن. ايه ده انا ممكن فعلا استخدم ناتشرال فنتليشن؟ يقول لك اه فعلا. طب ازاي؟ يقول لك والله منظمه الصحه العالميه قالت لك اتس اوكي ماشي. وهي والله is considered an effective environmental measure to reduce the risk of spread the infection in healthcare in setting. طب اتس اوكي بس ناتشرال بس، يعني مش هنستخدم بقى ميكانيكال. يقول لك بس. تعال بقى نشوف الشروط. يقول لك 70% من المستشفى كان بي سكسسفولي ناتشرالي فنتليتد. الاماكن اللي ملهاش لازمه مثلا ممكن تتهوى بيه، يعني مثلا اوض دكاتره اوكي جدا ان نفتح، يعني اكسبتابل، بس مش هو ده اللي بيحصل، بس اكسبتابل ان انا اعتمد على الناتشرال فنتليشن فيه. بيقول لك بس 40% محتاجه يوزنج سمبل ناتشرال فنتليشن، 30% هي دي اللي محتاجه ادفانس ناتشرال فنتليشن، اللي هي بنتكلم على الشافت والجراوند ان انا استخدمهم ازاي. يعني ازاي يوصل على الشافت وازاي يوصل على حاجات على الجراوند عشان يعمل نيتشر فنتليشن. في برامج معينه شارحها باشمهندس اسامه خياطه بتاعت النيتشر فنتليشن دي، مش فاكر اسمها دلوقتي، بس ما بنستخدمش اكيد نيتشر فنتليشن في المستشفيات. يعني 7% من الاماكن بس هي اللي بتحتاج، ده حسب دراسه اتعملت في يو كي، فالعالمين دول اللي عملوها فقالوا الكلام ده. طلعوا كده من الدراسه قال لك والله انه 7% بس من اماكن المستشفى هي اللي محتاجه ميكانيكال فنتريشن، وهي اللي محتاجه ان هو يكون عليها محتاجه يكون عليها فلاتر. الميرف ده اللي هو بنقيس بيه الفلتر، يعني ده هو اختصار لكلمه مينيمم افشنسي ريبورتنج فاليو. طيب تمام. تعالى كده نبص على حاجه صغيره. هو بيقول لك 14 اوربيتر، ده الرقم اللي بيوصف بيه زي ما انت بتوصف كده اي حاجه برقم، ده بيوصف برضو الفلتر، فالفلتر بيتوصف بيه الميرف بتاعه. فهو هنا جايب لك الكاتيجوري بتاعتهم. بيقول لك والله الميرف رقم 6 ده بيدخل من 35 ل 50% من الاير بورن او من البارتيكل اللي هي من 3 ل 10 مايكرو. طيب تمام. فين الهيبا فلتر بقى في دول؟ الهيبا فلتر هو 17. 14 ده على فكره متوصفه في 170 ومكتوبه في كل حته ان انا محتاج 14 بس في المستشفيات. ال 17 دي بيستخدم في البروتكتيف انفايرمنت بس احنا بنستخدمه في المستشفيات. اوكي هنيجي نتكلم عنها يعني على اوضه العمليات بالتحديد، بس اوكي. حبيت اقول لك والله هنا ان هو ممكن ناتشرال فنتيشن ده الاكواد بتقول كده، يعني في ناس بتقول كده. وعرفنا مع بعض ايه هو والله الميرف ده المينيمم افشنسي ريبورتنج فاليو بيتكلم على ايه، وده عشان تبقى عارف. بس لو انت والله مش مسموح ان انت تنقل بارتكل بدايمتر معين فتبقى عارف هتستخدم انهو ميرف او انهو فلتر. بس غالبا يعني بيتقال لك والله، يعني بيتحدد لك قدام شويه الاوضه الفلانيه تستخدم فيها ميرف كام، فبتبتدي تختار. طيب تمام جدا. عايز انتقل للنقطه كل ده احنا بنتكلم على انترودكشن يعني. طيب تمام. تعالى كده تحت شويه هتلاقي الجمله اللي انا بقول لك عليها دي. بيقول لك as indicated in table 24 true هيبقى فلتر ده هو ميرف 17 are required only for protective environment اللي هو البي اي روم. تمام كده.
الحاجات دي ما هياش موجودة غير في البي اي روم او في الفارماسيست اللي هو برضو زي يعني موجودة في البي اي روم، اللي المريض اللي هو انا عايز احميه، اللي هو مناعته ضعيفة، اللي انا بخلي له بتاعته بوزيتيف، اللي هو اللي عنده مرض زي اتش اي اللي هو الايدز يعني. تمام. طيب كل ده احنا بنتكلم على حاجات جنرال. ده التيبل اللي موجود في 170 كل ابلكيشن وعايز ميرف قد ايه. تمام. بتتكلم في اوضه العمليات عايزه والله اخرها ميرف 14. بتتكلم على هنا ده ايه ده الامبيش العلاج العادي انت تسكيه 14 برضه. البريتيف انفايرمنت هي دي الوحيده اللي عايزه 17. الباقي كله مش محتاج الكلام ده كله يعني. حتى في اللابوراتوري بيقول لك 13، فانت ما انتش محتاج 17 غير في البروتكتيف انفايرمنت. بس احنا بنحطه في عادي جدا، بنحطه في اوضه العمليات مش مشكله، مش حوار يعني. طيب الهيوميديتي، طبعا احنا كنا اتكلمنا في الفيديو بتاع الكورونا اللطيف ده عن الهيوميديتي. احنا بنتكلم هيوميديتي من 35 ل 75%. امتى ازودها وامتى انقصها كنا لغينا في الكلام اللطيف ده. لو زودتها قوي ممكن يسبب لي بكتيريا وتعفن، وده بيأثر على الناس اللي هي عندها حساسيه. لو قللتها قوي هيسبب تهيج، لاني الحاجات الاغشيه اللي جوه دي المخاط اللي فيها بينشف، وبالتالي بيحصل لها تهيج يعني. طبعا احنا الناس اللي عندنا حساسيه فبيقول لك الهاي هيوميديتي ده هيسبب مولد جروث، عفن ومرود عفن ومش عارف ايه، وبالتالي هيسبب لنا حساسيه. الكلام اللطيف ده في الاخر كل اوضه متحدد لها كام بالظبط، كام حاجه يعني متحدد لها ريلاتيف هيوميديتي رينج بتاعها من كام لكام، مش متسابه من 35 ل 70 كده. ده رينج اوكي يعني من 35، الراجل كاتب هنا من 35 ل 70 ل 75، بس ما هي مش متسابه كده. كل اوضه بيبقى ليها قد ايه من الجدول اللي احنا كنا جايبينه فوق. طيب دي الحته اللي انا كنت شرحتها هنا من شويه، هو هنا شارحها بقى. قال لك والله انا عندي هنا ده المكان الكلينست، بعدين مكان نظيف، بعدين اللي هو الكوريدور، وبعدين الحته الديرتي اللي انا برمي فيها. هنا مثلا 4 بوزيتيف، هنا على الاولاني ده 3 بوزيتيف 2 بوزيتيف، بعدين الديرت ده بيكون نيجاتيف، بعدين نيجاتيف اللي برمي فيه خالص. فهي بتكون السيكونس كالاتي، بمشي من العالي للاقل شويه للاقل. تقول لي طب انا احسب البريشرايزيشن ده ازاي يعني؟ هقول لك حاضر. كان في برضو من الحاجات اللي هي اتسالت في الحاجات دي في اوضه العمليات، كان في حد سال على الجروبس عربي ايميجينير من يومين انه سرعه الديفيوزر كام اللي خارج. كل ده احنا بنتكلم جنرال في الشابترين الاولانيين، لسه كل اوضه نمسكها على حده. فبيتكلم هنا على والله الاوبريشن روم، بنتكلم على الفيز فيلوسيتي اوف ديفيوزر above the operation table shouldn't exceed 30 feet per minute. طب ليه يعني؟ يقول لك والله to avoid distributing the patient's thermal plum. يعني ايه thermal plum دي اساسا؟ بص يا ريس، الثيرمال بلام دي هي حاجه كده. بص احنا ممكن نشرحها ازاي. بص يا ريس تعالى كده نمسح كل دول ونقول كده ايه هي الثيرمال بلام، او نشوف لها فيديو. تعال نشوف لها فيديو. قلنا ايه؟ هنشوف فيديو لطيف كده للثيرمال بلام دي. بص يا ريس الثيرمال بلام دي، بص ده بني ادم واقف جدا، راح مطلعين عليه دخان هنا. لو الدخان ده بيطلع لفوق تقول لي طبيعي، ما الدخان الكثافه بتاعته قليله. اقول لك ثانيه واحده، يطلع بالتدريج. بس هو ليه بيطلع على طول كده؟ تقول لي مش واضحه. هنقول لك لان الثيرمال بلام بتاع البني ادم مثلا مش عالي قوي. تعالى كده راحوا جايبين حاجه سودا كده وراح مسخنينها، والدخان هنا عمال يطلع مع البني ادم. يطلع ليه ده؟ مع ان انا ضخه من تحت عشان الثيرمال بلام بتاع البني ادم. بص هنا بقى الدخان هنا خرجوه من الدكت او من الفتحه اللي تحت دي، وصل لدي. تقول لي طب ما خبط فيها طلع. اقول لك حاضر، بس بص كده من ورا برضو بيعلى. طب بيعلى ليه؟ نتيجه ان في هيت. الثيرمال الحاجه المحيطه، الهاله اللي حوالين البني ادم دي، الهاله اللي حوالين البني ادم دي في اوضه العمليات بتبقى حافظاله شويه حاجات لطيفه. حتى هو هنا راح متكلم كده قال ايه؟ والله ميمر جير ده هو اشهر بني ادم عمل حاجه عن اوض مستشفيات، عن عمليات، عن اي حاجه خالص. الراجل ده اشتغل في الشغل ده كويس قوي وليه بيبرز كتيره قوي. قال لك والله the postulated that there is a thermal plum at the patient wound. الجرح اللي مفتوح ده patient wound site، الجرح المفتوح بتاع المريض ده can have a beneficial effect of deflecting the deposition of particle away from the wound. تمام كده؟ فده هو السبب والله، او ان الثيرمال بلام ده وظيفته ايه معاك. واحنا ليه ما بنزودش السرعه عن كده؟ عشان ما اعملش disruption او ما اعملش disrupting في الثيرمال في البيشنت الثيرمال بلام ده. تمام كده؟ لغايه دلوقتي احنا تمام، مش عايز اكسر الهاله بتاعه المريض ده خالص. طيب بعد كده ايه اللي عندنا؟ احنا خلاص اتكلمنا على ده، ودي البوينتس دي تمام جدا. انا مش هتكلم على الحته بتاعت اللايف سيفتي اللي في قلبيها. تعالوا نخش بقى على طول على شابتر 8. انا مش عايز اتكلم على الحته بتاعت اللايف سيفتي دلوقتي خالص، انا عايز اخش على شابتر 8 على
طول. تعالى نفتح كده سوا، هو الكتاب مش متفرز للاسف، فلما باجي ادور على حاجه بدور عليها ازاي؟ بنقلب بقى كده لحد ما اوصل لها يعني. طيب تمام جدا. هنا طبعا هو بيتكلم على انرجي افشنسي كتير، يمكن دي الحاجات دي هنتكلم عنها في الاخر خالص، الحته بتاعت الانرجي افشنسي. شابتر 8 بقى. شابتر 8 هنا والله الراجل ابتدى يتكلم على الروم ديزاين، وهيتكلم على اوضه في قلب اوضه من اوض المستشفيات، كل الاوض اللي حضرتك تتخيلها، من ناحيه الروم بريشرايزيشن، من كل النواحي. طيب انتي روم اللي هي كانت مكتوبه دي، انتي روم دي زي ما احنا شرحناها، فابتدى عارفها بقى. يقول لك الانتي روم از ريكومندد از مينز اوف ريديوسينج ايربورن كونتامينيشن. تمام كده، فهو هنا حطها. طيب بتتحط فين؟ unprotected عشان احفظ البارتكل او الايربورن اللي جايه لي من الكوريدور. تمام، لو انا هدخلها ان او اوت، يعني مثلا انا الاوضه بتاعتي دي اوضه عزل، والله هعزل فيها واحد مناعته ضعيفه. المناعه الضعيفه ده انا ببقى عامل الاوضه بوزيتيف بريشر، فانا مش عايز اي ادجيسنت كوريدور اير يخش لي من تحت عقب الباب، يخش لي من اي حته، انا عامل بوزيتيف بريشر. فدي بالنسبه لي هتعمل لي زي ما نقول ايه، ستيجنج للهواء. الهواء مش هيخش من بره عندي على طول، لا هيعدي على الاير دوج دي او هيعدي على الانتي روم دي. تمام كده. طيب قال لك يبقى زودها، هي زياده يعني. بيتكلم هنا على ان one study for a large room for a range of room air exhaust flow from 50 ل 220، هم دول اللي هو بيعمل بيهم البريشر ده. بيتكلم هنا على الميجريشن between the room and the anti room 35 65. هي اوريدي انا منظف الانتي روم دي، بس في ناس كانت سالت على اللي هو البوزيتيف بريشر والاوضه اللي هي بوزيتيف. طب الاوضه البوزيتيف اعملها ازاي؟ كل ده هو لسه بيتكلم برضه جنرال انترودكشن على الرومز، اللي انت هتحتاج قدام تتكلم على البوزيتيف. لما اقول لك والله هي بوزيتيف بكذا تعرف تجيب، ما تحطليش ارقام كده والسلام. طب تقول لي انا اجيبها منين دي يعني؟ اقول لحضرتك احنا هنا بنتكلم على دايما في اشري هنا هو مشغل على 2.5 باسكال. يعني انا شفتها كان باشمهندس كان جابها لي من الايزو، فجايه هنا على بيتكلموا في 12 مش عارف. احنا هنا دايما في اشري شغالين على 2.5 باسكال اللي هي 0.01 انش ووتر كيج يعني. طيب تمام، اجيبها منين؟ بيقول لك الكراكس اريا او الجابس اللي موجوده في الوول والسيلينج والفلور، واحنا اتكلمنا على الطرق دي وازاي تحسب الكراكس في قلب الفيديوهات بتاعت السموك. بس هو جابهم منين؟ فيقول لك دي المعادله. المعادله دي بتاعت ايه؟ المعادله دي بتربط لك والله ما بين الاريا ليكج اهي، ده يونت كونفرجن عادي. السي ده اللي هو الاير ليكج فوليوم اللي حضرتك هتدخله او اللي حضرتك هتضغط بيه بزياده. عندك الرو 2 دلتا بي اللي انت عايزها، عشان في ناس بتقلق من القانون بتاع 2610، فده قانون اهو من اشري اشتغل بيه. والله لو عملتهم وطلعتهم هتلاقيها طلعت معاك. الديسشارج كونفرجن هنا بنستخدمه غالبا 0.65، هو ده اللي هو الاورفيس ديسشارج او الديسشارج كوفيشن. طيب احنا بقى بنتكلم برضو على القانون ومش عارف يقول لك لا، حطينا لك بقى ايه دلوقتي؟ حطينا لك زي جراف كده، جراف لطيف. برضو النيجاتيف اير بريشر، يعني انا في البوزيتيف والنيجاتيف بعملهم ازاي؟ لو انا عندي دلوقتي بوزيتيف بريشر عايز اعمله جوه الاوضه، فانا بدخل والله 1000 سي اف ام بسحب 900 بس، فكده انا ضغطت بال 100 سي اف ام الزياده. عندي نيجاتيف بريشر لا، بحط والله 1000 اجي اقوم ساحب 1100. تمام كده، دول الكيو اللي هتطلع لك من هنا دي هي الفرق ما بين الاساسي، الكيو اللي هتطلع لك هنا هي الفرق ما بين الاساسي السبلاي وبين اللي حضرتك هتسحبه سواء بوزيتيف او نيجاتيف على حسب انت عايز تعملها بوزيتيف ولا نيجاتيف. تقول لك بقى هنا احنا بنتكلم على غالبا بنتكلم على 1 فيت، يعني دي معظم الابلكيشن بنتكلم على 1 فيت. تقول لي جبت الرقم ده منين؟ اقول لك هو للاسف مش موجود في حته، بس انا بكلمك يعني ايه كافريج رقم كده. بص هنا بنتكلم على ايه؟ بيقول لك most modest size patient room will have a total room leakage of من نص ل1 فيت. فانت لو اشتغلت على الماكسيمم فاتس اوكي ان انت تشتغل على 1 فيت. ايه الجراف ده بقى؟ الجراف ده والله بيربط ما بين الديفرنشال بريشر اللي حضرتك عايزه اللي هو بيقولون بين 0.01 وما بين الاريا ليكج دي. يعني مثلا لو بتكلم على 0.1 فيت دي، فتعالى نرسمها كده ونشوف هتقطع لنا معانا فين. فانا بتكلم هنا على 0.1 فيت اهو، بتكلم هنا دي اهي، بنتكلم هنا على ده 0.01 على 1 فيت، فهي هقاطع هنا وتطلع معايا هنا، يعني بنتكلم على 225 سي اف ام تقريبا. يعني دول اللي ضغط بيهم مثلا، فهم دول يبقوا الفرق اللي عندي. هو عندك حاجه مختلفه، ادي الجراف عندك وادي الحاجه عندك. اول حاجه هو اتكلم عليها هنا، هو اتكلم على الاوبريشن روم برضو، لان الاوبريشن روم من اهم الابلكيشن. طيب تمام جدا.
عايز اعمل بيها ايه؟ هو الاوبريشن روم دي عايز هنا اني ابتدي اشتغل عليها، ابتدي ادقق فيها بقى فيديو اكتر من الفيديوهات اللي فاتت. طيب تعالى بقى نشوف كده ايه الاوبريشن روم دي ممكن نشتغل عليها هنا ازاي. الاوبريشن روم زي ما اتكلمنا قبل كده بيقول لك مش عارف ايه تشينج وتغير والاف جي اي قالت و20% او الدور زي ما بنقول. يعني تعالى نتكلم بقى ونشوف هو قايل ايه. بص يا سيدي، من الحاجات المهمه عندنا هنا اللي هو الاف جي اي ده. فالراجل بتاع الاف جي اي ده قال لك احنا بنتكلم على 20% اول دور، اللي هو 4. لو انت بتتكلم على توتال اير تشينج 20، ف4 منهم يبقوا اول دور، 4 منهم فريش. طب بيقول لك الاول دور ده 100% ده كان امتى؟ اللي هو 100% فريش اير ده كان والله ده سينس ايرلي 1980، يعني ده من الثمانينات. حلو كده. بس ستيل الناس بتاعت اللي هي الفيتيريان اللي هم بتوع البيطريين يعني والله لسه بيريكومندوا الكلام ده، بس مش مشكله يعني. نتكلم على الاوبريشن روم، فهو بيقول لك هي مضغوطه ب 0.1 2.5 باسكال. تمام كده. يعني بتحتاج من 200 400 سي اف ام زياده. حلو، حلو جدا. وبعدين قال لك والله لازم يكون عندك سنسور جوه يمونيتور درجه الحراره والريلاتيف هيوميديتي ده طبعا وديو بوينت. طب ليه ديو بوينت؟ عشان ما يعرقش. طب ايه يعني لما يعرق؟ هيعرق، هيعمل عفونه قلب اوضه العمليات. يعني انت بدل اللي عملت يبقى فلتر ونضفت كل الكلام ده، العفونه طلع لك من جوه يعني. طيب تمام جدا. تعال نكمل بقى. بص يا سيدي، احنا بنتكلم هنا بيقول لك as indicated most standard operating room require MERV 14. تمام. in the past في الماضي السحيق some standard recommend MERV 17. تمام، اللي هو الهيبا فلتر يعني. بس خلاص بقى ده in the past. تمام. طيب كويس جدا. بيقول لك هنا فيجر 8.2. انا عايز اجيب الفيجر ده عشان هو لطيف جدا يعني. بص يا باشا، ده بيوضح لك هنا اوضه العمليات، وهنتكلم السحب ده على ارتفاع ايه، وهنتكلم على كل الكلام ده. بس الراجل هنا قال لك ادي ريلاتيف هيوميديتي ده بتاع الثرموستات بيشوف درجه الحراره. ده السويتش سيبنا منه دلوقتي. ده بتاع البريشر عشان اشوف البريشر قد ايه عندي، عشان ابقى محافظ على البريشر. لو انا عندي مثلا ايه فاريبل سبيد فوق ازوده اقلله، فتح الباب قلل الباب، كل الكلام ده. الحمل بتاع اوضه العمليات دي توتال على بعضه كده مش كبير. حمل الاوضه ذات نفسه مش كبير. تقول لي طب ازاي الحمل مش كبير بتاع اوضه العمليات؟ ده انا عندي مثلا هنا بتوصل احمال كتيره 20 طن مثلا، اوصل 15 طن مثلا، يعني حمل محترم. فتقول لي ازاي الكلام ده؟ اقول لك والله جمع. وانت عندك هنا اكويبمنت بتطلع 1 كيلو، لايت بيطلع 1 كيلو، بني ادمين بتطلع مش عارف ايه بيطلع. طب تعالى نرجع كده فوق صفحتين، هتلاقيه كاتب لك حاجه لطيفه جدا. ايه اللطيف اللي هو كاتبه ده بقى من اول ما اتكلم عن الاوبريتنج روم؟ قال لك هنا الاسكيماتيك اللي عندنا ده بيقول ان اوضه العمليات تشتغل من 2 ل 3 طن. طبعا في ناس تقول لك دلوقتي يا نهار اسود، يعني كل اللي احنا عاملينه ده غلط. يقول لك تمام، بس ده لو ما فيش كميه الاير تشينج الرهيبه دي. ليه الاير تشينج؟ الحمل بتاع الهواء ده ان انا برد ده حمل رهيب جدا. ام سي بي دلتا تي، الهواء جاي من بره، السي بي بتاعت الهواء موجوده، الدلتا تي بتاعتي انا جايبه من 40 42 عايز اوصله مثلا ل 22. الحمل ده رهيب. 20 اير تشينج انا بغير في حجم الاوضه دي كلها، بغير حجم الاوضه 20 مره. بنتكلم على كيو كبيره جدا. هو ده اللي بيخليها تضرب قوي كده. فهو بيتكلم على 3 طن مثلا في العادي، وحطيت انت عليهم 7 بتتكلم في 10 طن. ده لو هي بيتكلم على اوضه صغيره يعني. طيب فهو بيتكلم هنا على ايه؟ بيقول لك the system can provide من 6 ل 7 طن of cooling roughly كده twice the actual cooling. طب ليه الكلام ده؟ لان هي محتاجه air change عالي. air change ده طبعا متوقف على حجم الاوضه يعني من 6 ل 7 دول متوقفين على حجم الاوضه، ما هوش رقم اساسي، بس احنا بنتكلم هنا على رقم رفلي يعني. الراجل هنا بيتكلم على الحاجات بتاعت الاف جي اي اللي هي كانت من سنين طويله طويله طويله. بيقول لك اوضه العمليات بقى على مدار السنين كانت زمان 50% ريلاتيف هيوميديتي وعايزين 25 اير تشينج، منهم 5 اوت دور. سنة 74 مش عارف اتطورت طبعا زي ما انت شايف ان الاير تشينج كان بيجي عليه وقت يزيد. الاوت دور في 8 في الثمانينات مثلا ولا 87 بيتكلم على كلهم يبقوا يعني كلهم يبقوا 100% اير تشينج. بنتكلم النسبة بتاعت الاير تشينج ابتدت تقل شوية بشوية لغاية لما وصلنا اخر حاجة خالص عندنا هنا بتاعت الاف جي اي 2010. هنا بيتكلم الراجل على ان انت
دي اخر حاجه موجوده، يعني ما اظنش ان في اف جي اي بعد 2010، يعني ما اظنش في نسخه بعد 2010 غالبا على حد علمي يعني. فبنتكلم على اوضه العمليات بتتكلم من 24 ل 24، الريلاتيف من 20 ل 60، الريت شينج 20 منهم 4 او الدور. طيب تمام جدا. وبعدين يعني يقول لك تعال نكمل بقى بعد كده. دي تصنيفات اوضه العمليات. اوضه العمليات ليها شويه تصنيفات كده. يقول لك والله كلاس A وكلاس B وكلاس C. طيب يعني ايه كلاس A وكلاس B والصداع ده كله؟ يقول لك كلاس A دي عمليات provide minor surgical procedure performed on a topical or local، يعني اللي هو تخدير جزئي يعني. تمام كده. طيب تمام، دي بسيطة يعني. تقول لي طيب ماشي وبعدين، بس هو شايل منها هنا عمليات العمود الفقري، ما هياش داخلة تحت ايه. طيب انزل تحت، يقول لك هنا بروفايد برضه ماينور ومش عارف ايه وكل الكلام اللطيف ده، بس عمليات اصعب شويه. الموضوع هنا البنج زاد شويتين. الموضوع السي ده خالص بنتكلم على عمليات كبيره، جنرال اوريجينال بلوك انسيجن. احنا بنتكلم على جهاز تخدير كلي، يعني تخدير كلي خالص. محتاجه هنا هي برضو، احنا بنتكلم على ان احنا ندخل اجهزه تسبورت، يعني مثلا في عمليات لطيفة كده أنا بوقف عمل حاجة معينة وبخلي جهاز هو اللي يشتغل مكانها. تمام. أنا سمعتها من دكتور، دي أنا مش قادر أوضحها زيه ومش قادر أقول الصراحة إيه، يعني مش ما ينيش مدرك قوي منها قوي يعني. بس لو بنتكلم على عمليات خطيرة، عمليات قلب مفتوح، بنتكلم على سي يعني، أكيد مش إيه ولا بي. عمليات ليه وزتس أوكي يعني، كلاس إيه يعني، عمليات بسيطة يعني مفيهاش حاجة. جاب الجدول تاني هنا وقال لك والله الجدول اللي احنا شفناه في الاول ده، فهو بيتكلم على الميرف هنا كام، وزي ما قلنا قبل كده البروتكتيف الميرف هي بس اللي بتحتاج هي بس اللي بتحتاج عندنا درجة الحرارة. بنتكلم عن الميرف اللي هو 17 ده. طيب بنتكلم هنا على برضو درجات الحرارة المختلفة، ويمكن هنا recommended temperature احنا بنتكلم من 20 ل 23 و3 relative humidity زي ما قلنا قبل كده. بس في عمليات الدكتور ذات نفسه هو اللي بيحدد درجة حرارة العملية يعني. تقول لي ايه ده انا شايف من فوق الضخ والسحب من الجناب وحاجات كتيره قوي وصداع كبير قوي، وايه ده ان شاء الله؟ دي قرة عمليات كده هو ممثله، فبيقول لك انا مدخل من هنا هواء وسحب من تحت، هو ايه حكايه الهواء ده وايه نظامه يعني؟ يقول لك تمام ماشي. انا بعمل مربع حوالين المريض، ويمكن احنا كنا شرحناها قبل كده دي، لان يعني هو لو يا ريت يبقى شارحها فيجر 8-3. لا ده هنا شرح الحته بتاعت السيكلومتر دي، هنجيلها كمان شويه. بس هو هنا انا عايز اتكلم بس على الحته اللي هي بتاعه التوزيع بتاع الهواء بتاع قرة العمليات سريعا يعني كده. ده السرير بتاع المريض، انت بتعمل حوالين منه كده مربع تاني. المربع التاني ده، لا ثانيه واحده، انا عايز ده اسود، وبعدين هرسم حاجه تانية باللون الاسود مثلا كده، والله حاجه كده. تمام. المفروض ان المسافه من هنا ومن هنا من هنا من هنا تكون 12 انش من كل الاتجاهات. تمام جدا. بنتكلم على ارتفاع دي عن الارض، بنتكلم على 8 انش ارتفاع من الارض. طيب وبعدين يقول لك انت قلت درجات الحراره دي، وهو هنا بيتكلم على السبلاي اير عندك الديو بوينت بتاعت 7.2، يعني ما ينفعش اي حاجه عندي تقل عن 7.2 والا يحصل تكثيف، ولما يحصل تكثيف يحصل بعد كده نمو للبكتيريا اللطيفه دي، او نمو الفطريات والعفن ده. هو شارحها هنا على السايكرومتري اللطيفه جدا دي. طيب بعد كده يعني يقول لك والله دي انواع اوض العمليات. تمام كده. والريكويرمنتس اللي مطلوبه لكل واحده فيهم. عمليات القلب مطلوب منها درجه حراره تبقى قليله، ما تسالش ليه. تمام كده. يعني في حاجات كده ما تسالش ليه، الدكتور عايز كده، حاجات طبيه كل واحد ليه دبث في العلم. يعني مثلا انا دوري كسلكشن، يعني انا مثلا انا كاتش فاك ديزاينر بختار والله الفان كويل، الاير هاند، الحاجات بتاعتي دي كلها. في واحد تاني بتاع المصنع ليه دبس تاني من الفهم ان هو ازاي يحقق الكونديشن ده، دبس تالت. دبس تالت الناس بتاعت الار ان دي ده دبس كمان. في كل واحد ليه دبس في العلم. فانا بتكلم هنا مثلا قلت عمليه القلب، يقول لك اشتغل على يعني انا عندي رينج في درجات الحراره، فاشتغل على اللو تمبريتشر، فاستر هيت. غالبا برضو تبقى لارج روم، يعني دي حاجه بقى بتاعت المعماري ذات نفسه. كل حاجه من دول هنا ليها ليها حاجه معينه، او ليها درجه حراره معينه، ليها فلتريشن بزياده معين.
كل حاجه من دول. لو بتكلم على جنرال فهي والله ميديوم تمبريتشر. لكن في هنا اوضه لطيفه قوي كده اللي هي بتاعه البرن، الحاجات اللي هي محروقه، اللي هو في الحريقه يعني، اللي جاي عنده حرق. ده اللي جاي عنده حرق ده بيبقى ليه تعامل خاص، وفي هنا جزئيه بتتكلم على الراجل اللي عنده حرق ده وازاي نتعامل معاه، ان انا اعلي الريلاتيف هيوميديتي ما اقللهاش، ان انا اخلي درجه الحراره عاليه شويه عشان ما يحصلش عنده مشكله يعني. طيب تمام جدا، تعال نكمل بقى كده. ايه تاني موجود عندي هنا؟ اتس اوكي اللي انت هتحط دي موديفيكيشن ويلز، دي احنا بنتكلم او اتكلمنا عليها في الاتش فاك كورس ده، اللي هو ازاي انا بعمل دي موديفيكيشن، بعمل موديفيكيشن بسلك جل او دي او الديسيكانت ويل، او اللي هي الديسيكانت موديفيكيشن ويل، او الدراير اللطيف ده اللي هو شبه الانرجي ويل اللي منتشر اليومين دول، وسعره بيكون اغلى شويه. هو هنا ازاي بيتكلم على because the objective is generally to obtain a low supply temperature dew point، عشان انا بحاول ان انا اقلل الديو بوينت بتاعتي عشان يبقى كل الحاجات اللي في اوضه العمليات اعلى من الديو بوينت فما يعرقش. فبيقول لك والله انت هتشتري لو انت، عشان كده كنا بنتكلم من شويه، انت بتتكلم على الدبث بتاع العلم، انت كل اللي انت بتعمله والله بتقول ان كل كويل يحقق درجه الحراره دي. مش كتير اللي بيخشوا يختاروا والله انا عايزه كام رو، وعايزه كل حاجه، ونسبه الفنز فيه قد ايه، و10 فنز بر انش وهكذا. مش كتير اللي بيخش يعمل حاجه زي دي. انت بس اللي بتطلبوه هي حاجه واحده، فبالتالي هو بيقول لك والله ازاي احقق ده، بان انت تزود عدد الفنز مثلا، بان انت تزود النمبر اوف كويل رو، ان انت تخليها روز اكتر وهكذا، بس تقلل السرعه. يعني انت هنا بتتكلم على ان انت برضه تقلل السرعه. طيب تمام، بس الكلام ده ما هوش في الدبس بتاعنا، يعني ما هوش في الدبس وفي علم بتاعنا. طيب تمام، لكن هو هنا بيتكلم على كل ما انت هو قللت السرعة كل ما انت قللت درجة الحرارة والتيو بوينت بتاعتك. كلام جميل جدا جدا جدا. ده هنا فيجر لطيف كده، يعني لو هنتكلم على أوضة العمليات ايه هو الأحمال اللي فيها، فانت بتتكلم على الستاف بيتكلم 4% من الحمل، 10% على اللايتنينج، 43% على الريهيت، و43 التانيين على ان انا ببرد درجة الحرارة الخارجية اللي هو الاوت دور اير فنتريشن اللي جاي لي ده. تمام جدا كده. زي ما احنا قلنا من شوية برضو احنا بنتكلم في 25 ل 30 فيت بير مينت، زي ما ممر زي ده كده مانيك دول اشهر اتنين اشتغلوا على زي ما قلنا سوسات سبلاي اير دونت ديستربت دي الثيرمال بلوم بتاع البني ادم اللطيف ده. طيب تمام جدا. وبعدين حاول تتكلم معانا ايه تاني عن اوضه العمليات. انا مش حابب اتكلم على اوضه العمليات تاني لان اوريدي ليها حاجه لوحدها يعني. ميتاتوستين هنتكلم هنا تحت كده على ايه الاف جي اي، كانت قالت حاجه عن اوضه العمليات برضو حابب ان احنا نعرفها سوا. قال لك هنا لما السنترال يعني احنا بنشتغل حاجه من الاثنين والله. لا انت هتخليها فوق ديفيوزرات منفصله، هتخليها سنترال ديفيوزر، بمعنى في حاجه فوق كده اسمها هيبقى فلتر بانك او ديفيوزر بانك، يبقى من فوق كده وداخل له والله السبلايز بتاعته داخله يمين وشمال، بتعدي على الدكت بتفرقه من هنا برجل بنطلون تتسمى كده، او والله ببريشر اسمه بالانجلش تقريبا، بتدخل يمين وشمال وبعدين بتدخل على الهيبر فلتر بانك بتاعك ده وبتخليها فرداني. فهو بيقول لك والله الديفيوزر اري is not a part of ceiling. تمام جدا كده، يعني ما يكونش بارت في السيلينج، ده يكون حاجة لوحده. طيب تمام جدا. the minimum the inside dimension of the احنا تمام زي ما احنا اتكلمنا قبل كده في الفيديو اللطيف بتاع اوضه العمليات. فاحنا اتكلمنا ان انت عندك استراتيجية منهم اللي هي اللامينر اري والاير كيرتن. الاير كيرتن ده هو هنا الاير كيرتن دي هتبقى لينير ستول ديفيوزر محطوطه يعني حوالين، يعني تعال نشرح. انا عندي هنا ادي خلاص بقى عندي، تعال نمسح كل ده كده. انا عايز امسح سيلكت، امسح كل ده وتعالى ايه نرسم مع بعضينا كده الفلتر او البانك من فوق بقى او الديفيوزرات من فوق. تمام كده، انا قررت ان انا المنطقه دي كلها هعملها ديفيوزر، وانا جايب البانك بتاعي بهذا الشكل. هحط عندي في هذه المنطقه كده والله اسمه linear slot diffuser، linear slot diffuser، linear slot، linear كمان. عملت اير كيرتن لطيفة كده. فهو بيتكلم بقى والله على الدبس بتاع الاير كيرتن دي، وبيتكلم
هي قد ايه يعني. فهو هنا بيقول the laminar diffuser are listed for 25 cm 50 square it's okay and the air curtain is size to provide من 25 ل 45 سي اف ام per linear foot. تمام كده، يعني لو بنتكلم عن 38 لغايه 70 لتر في الثانيه لكل متر. تمام. طيب at minimum the inside dimension of linear air curtain is approximately 0.9 متر اللي هي 3 فيت يعني beyond each side of the cylindrical table. يعني والله انت بتتكلم على البعد بتاع اللطيفة دي يكون 0.9. تمام جدا. تعال نكمل النوع التاني من الأوض، وده هنكمله كمان المرة الجاية كده. ده الشرح بتاع الاير كيرتن اهو. فبيقول لك هنا دي الوركينج اريا، انت بتنزل من هنا اهو، وادي الاير كيرتن بتحميك بهذا المنظر. الترن الجير ده 8، البتاع اللطيف ده يبقى 12 على رجل الناس اللطيفة. دي بروتكتد اريا يعني. تعال نكمل. ايه هي الايماجين روم، وايه هي كاتب لي هنا والله بيقول لي 6 ريتش انجن 12. تعال نتكلم بس ايه هي وشرحها بقى يكون المره الجايه عشان ما اطولش عليكم. الايماجين روم دي اللي هي الاوض بتاعه الاكس راي، الالتراسونيك، الام ار اي، الاوض اللطيفه اللي بيحدث فيها الاشعه. تمام كده، دي الاوض بتاعه الاشعه اللطيفه. طيب دي بقى دنيتها ايه وقصتها ايه؟ انا هتكلم عنها حاجه صغيره بس. تمام كده المره دي بس عشان ايه ما اطولش عليكم اكتر من كده. بنتكلم على، هو هنا بيتكلم على اير تشينجر ليها، ولان الاوض دي كل 5 سنين بتتغير. انا هقول ملخص سريع كده للي مكتوب، والمره الجايه نمسكه بالتفصيل. لانها كل 5 سنين بتتغير، فبالتالي انا لازم اكون موضبها وعامل اعتباراتي انها ممكن تكون هتبقى هايبرت او ار، بعد كده تتغير لأوضة عمليات، هتتغير تبقى الابلكيشن بتاعها ذات نفسه يتغير. فانا ببقى عامل حسابي في حاجات زي دي. يعني هي مثلا كانت اكس راي، هتبقى التراسونيك، هتبقى ماجنت، كل دي ويفز لطيفه جدا جدا جدا. طيب تمام كده، نكمل طيب حاجاتها دي المره الجايه، وشكرا جدا والسلام عليكم.